अस्सलाम वालेकुम खुशामदीद दोस्तों। आपका क्या हाल है? मेरा नाम साद महमूद है और मेरे चैनल में आपका खैर मकदम है। मेरा चैनल में आपका स्वागत है। शुरू अल्लाह के नाम से जो बहुत बड़ा मेहरबान और नहायत रहम करने वाला है। कोई भी काम शुरू करने से पहले अल्लाह का नाम ज़रूर पढ़ें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। اهلا بكم في الحلقه السابعه من كورس عن قواعد اللغه الارديه على قناه ادرينالين. في الحلقه دي ان شاء الله هنتكلم عن الصفه. الصفة هي من أهم الدروس في أي لغة. كنت لما باجي أقعد مع حد كده ويعرف إن أنا بدرس لغات وإن أنا خاصة إن هي مش لغة إنجليزية يعني، فيقول لي الشتايم. شتايم ايه يا عم؟ يقول لي علمني الشتايم. اعلمك الشتايم ازاي؟ استنى بس، الموضوع مش كده. يقول لي لا لا لا، لما اجي اشتم حد اقول له يا كذا ازاي؟ يا عمي بس استنى، الموضوع مش كده. فهو دي اهميته في كده. طبعا انت لازم تعرف الشتايم مهمه جدا. فلو كنت انت فعلا من الناس دي، فدي اول خطوه من انك تعرف تشتم حد ازاي. وخاصه لو حد انت مش عارف تشتمه بالعربي او كده، فدي فرصه كويسه اهي. هنعرف الصفه النهارده سواء مدح او ذم ايا كانت. هتحط الصفه ازاي، هتحطها تركيبتها ازاي في الجمله، تمام. وبعد كده هنبقى نخصص حلقه بقى على الشتايم بقى، كلها تبقى مخصوصه بس للشتايم واسماء الحيوانات بقى، وعيش يا صاحبي، تمام. طيب يلا بقى عشان الموضوع شويه كتير. مش يلا بينا بقى ولا ايه؟ يلا بينا. أنا قبل ما أبدأ الدرس جمعت شوية صفات. الصفات دي من أسهل وأبسط الصفات والأكثر استخداما في لغة الحديث، تمام، والكتابة وكله. يعني تقريبا الكلام ما بيخلاش من الصفات اللي أنت شايفها قدامك دي. صفات مهمة جدا مستخدمة في الحياة اليومية أو في لغة الحديث العادية يعني. بص عليها كويس واحفظها كويس عشان أصلا هنستخدم كتير منها في الأمثلة. لو حبيت تستخدم منها أي حاجة في الكلام سمعتها تبقى فاهم الدنيا ماشية إزاي. مش بقى في الدرس. الصفة في عندنا حاجة اسمها درجات الصفة، وحاجة عندنا اسمها مطابقة الصفة للموصوف. دي له عنصرين هنتكلم عليهم الحلقة دي إن شاء الله، تمام. طيب ناخد العنصر الأول اللي هو درجات الصفة. درجات الصفة دي يعني الصفة ليها ثلاث أقسام عندنا. الصفة ليها ثلاث درجات أو ثلاث أقسام عندنا. الصفة الأولى اسمها صفة ذاتية. الدرجة الأولى اسمها صفة ذاتية، صفة مقارنة، صفة أفضلية. يبقى إحنا عندنا كم نوع صفة؟ 3 أنواع. صفة ذاتية، صفة مقارنة، صفة أفضلية. أنت اتلخبطت صح؟ ما تقلقش، هنفصصها وهنسهلها وهتبقى سهلة وهتظهر كلها دلوقتي إن شاء الله. طيب نمسك واحدة واحدة. نمسك أول حاجة الصفة الذاتية. الصفة الذاتية دي هي الصفة في حالتها العادية حين تصف شخصا أو تصف شيئا. يعني إيه الكلام ده؟ دلوقتي الصفة، أنا دلوقتي بقول الشخص ده طويل، الشخص ده قصير، الشخص ده كبير، الشخص ده صغير. فدي اسمها صفة، دي بس دي حالتها العادية، دي صفة في نفسها كده، مش داخل عليها أي تغيير. دي اسمها صفة ذاتية، يعني في نفسها كده، في ذاتها صفة ما اتغيرتش، ما دخلش عليها أي حاجة تغيرها. طيب دي الصفة الذاتية، هي الصفة في حالتها العادية حين تصف شخصا أو تصف شيئا، تمام. زي إيه؟ زي أمجد زهين هي. أمجد زهين هي يعني أمجد ذكي، زهين يعني ذكي، تمام. وأمجد اللي هو الاسم، الشخص ده اسمه أمجد. زهين دي الصفة بتاعته، هي الرابطة، رابطة المفرد عشان أمجد طبعا مفرد، تمام. طيب تاني حاجة صفة المقارنة، هو تفضيل شخص على شخص آخر في صفة معينة. إحنا عندنا دلوقتي شخصين، إحنا في الصفة الذاتية كان في شخص واحد بس بنقول إن عليه إن هو ذكي وبس كده. لكن في صفة المقارنة إحنا دلوقتي عندنا شخصين أو عندنا شيئين بنقارنهم ببعض. زي إيه؟ أمجد وأكبر، دول اسمين. أمجد ده واحد اسمه أمجد وواحد اسمه أكبر، تمام. أمجد أكبر سي زهين هي. دلوقتي إحنا دلوقتي بنقارن بين أمجد وأكبر، بنقول إن أمجد ده أذكى من أكبر، تمام. يبقى أمجد أكبر سي زهين هي. إحنا كده عملنا إيه؟ إحنا الصفة زي ما هي، صفة الذكاء زي ما هي، تمام. بس حطينا بعد المفضل منه حرف الجر سي، صح كده. يبقى أمجد أكبر سي زهين هي. أمجد أكثر ذكاء من أكبر، أو أمجد أذكى من أكبر، تمام كده. دي صفة المقارنة، إحنا بنقارن بين اتنين، بنقارن بين أمجد وأكبر. أمجد أكبر أذكى من أكبر، أمجد أصغر من أكبر، أمجد أطول من أكبر. ما هنعملش أي حاجة خالص غير إن إحنا هنغير الصفة اللي إحنا عايزين نغيرها. يعني مثلا عايزين نقول أمجد أطول من أكبر، هنقول أمجد أكبر से लंबा है. लंबा يعني طويل. أمجد أكبر से छोटा है. أمجد أصغر من أكبر، تمام كده. يبقى بنغير الصفة دي زي ما احنا عايزين، حسب الصفة اللي احنا عايزين نحطها، ونحط بعد المفضل منه سي، وبالتالي كده يبقى احنا بنقارن بين اتنين او بنقارن بين شيئين، تمام كده. طيب بعد كده هنخش على صفة الأفضلية، النوع الثالث.
صفة الأفضلية. إحنا في الصفة الذاتية ما كانش في تفضيل، كان واحد بس عندنا وبنمدحه أو بنذمه، أي صفة أيًا كانت، تمام؟ في صفة المقارنة لأ، في صفة المقارنة بقى عندنا 2، بنفضّل واحد على واحد أو بنفضّل حاجة على حاجة، تمام؟ في صفة الأفضلية بقى هيبقى عندنا كتير، بنفضّل واحد على مجموعة. تمام، يبقى أنت عرفت الفرق. الذاتية عندنا واحد بس إيه، بنوصفه سواء بالمدح أو الذم، مش هنختلف أيًا كان نوع الصفة. طيب المقارنة لأ، دي عندنا 2، بتقارن 2 ببعض بوضع حرف الجر س بعد المفضل منه، تمام. طيب صفة الأفضلية، الأفضلية دي بقى بنفضّل واحد على مجموعة، تمام، أو بنقارن واحد بمجموعة. يعني إيه الكلام ده؟ هو تفضيل شخص على مجموعة معينة في صفة معينة. أمجد sub س. بُص، أمجد ده اسم الشخص، sub يعني كل، س يعني من، زهين يعني ذكي، هي الرابطة، تمام كده؟ كده الجملة متفصصة أهي. أمجد الاسم، sub يعني جميع أو كل، س يعني من، زهين يعني ذكي، هي الرابطة بتاعة المفرد اللي هي عايدة على أمجد عشان أمجد مفرد، تمام. يبقى أمجد sub س زهين هي. أمجد هو الأذكى أو أمجد أذكى من الجميع، تمام. أنت لو تمسكها واحدة واحدة كده، أمجد تمام، زهين أذكى، من س، الجميع sub، يبقى أمجد أذكى من الجميع، تمام كده. أمجد sub س زهين هي. يبقى إحنا عندنا دلوقتي، ركز في ال3 أنواع دي عشان مهمة جدًا. صفة ذاتية، صفة مقارنة، صفة أفضلية. الصفة الذاتية بيكون عندنا شخص واحد بس وبنوصفه أيًا كان نوع الصفة. صفة المقارنة بنكون عندنا شخصين، تمام، وبنقارنهم ببعض بصفة معينة، بنقارن إن ده أحسن من ده في صفة معينة، ده أسوأ من ده في صفة معينة، تمام كده. صفة الأفضلية بنكون عندنا واحد ومجموعة وبنفضّل الواحد ده على المجموعة. يبقى أمجد سب س زين هيس، أمجد سب س لمبة هي، أمجد أطول من الجميع، أمجد سب س شوتة هي، أمجد أصغر من الجميع، تمام. نحط الصفة اللي إحنا عايزينها، وسب س دي بتاعة الأفضلية من الجميع. من الجميع إيه بقى؟ الصفة اللي أنت هتحطها، أطول من الجميع، أقصر من الجميع، آمم، أصغر من الجميع، أيًا كان نوع الصفة. طيب في هنا قاعدة بقى بتقول إيه؟ في حالة عدم ذكر الاسم المفضل منه أو المفضل عليه، فإننا نكرر الصفة ونضع بينهما س. يعني أنا دلوقتي عايز أجيب واحد وأفضّله، تمام، بس مش عايز أفضّله على حد أو مش عايز أذكر اللي هو المفضل عليهم، فأقول إيه؟ مثلًا عايز أقول الولد ده هو الأحسن، تمام، فأقول إيه؟ أتشي سي أتشي لاركاهي. عملنا إيه؟ جبنا الصفتين دول كررناهم اللي هي أتشا اللي هو الأطيب أو الأحسن، تمام. عايز أقول الولد ده مثلًا هو الأحسن أو هو الأطيب، فهاجيب الصفتين دول وأكررهم، يعني الصفة اللي هي أتشا أكررها وأحط بينهم سي، تمام. يبقى أتشي سي أتشا لاركاهي. طب ليه هنا أتشي وهنا أتشا؟ هنا أتشي عشان جه بعدها حرف الجر سي اللي هو حرف من الحروف العاملة اللي بتغير الألف إلى ياء مجهولة. خدنا الكلام ده في درس الحروف العاملة. لو مش عارف الكلام ده ارجع له وإيه وأكد على الدرس. طيب أتشيسي أتشالر هي يعني الولد الأطيب، الولد الأحسن، تمام. وأحسن من مين؟ ما احنا مش عايز أذكره أنا، فعشان كده جبت الشكل ده، جبت الأسلوب ده. فالأسلوب ده بيبين إن الولد ده هو الأحسن بس مش عارف أنا هو أحسن من مين، تمام. يبقى أتشيسي أتشالر هي، خرابسي خراب لاركا هي الولد الأسوأ، تمام. يبقى جبنا هنا برضه خراب، قررناها وحطينا بينها س وحطينا الموصوف، تمام. يبقى خراب سي خراب لاركا هي، كده يبقى الولد الأسوأ، بس أسوأ من مين؟ أنا ما أعرفش. تمام كده. يبقى احنا في النقطة اللي فاتت دي اتكلمنا عن إن الصفة ليها 3 درجات. أول درجة اللي هي الصفة الذاتية، هو عندنا واحد بس، واحد بس بنوصفه بصفة كويسة أو صفة وحشة، صفة ذم أو صفة مدح ملناش دعوة، المهم إن احنا بنوصفه بصفة بس، ودي الصفة بتبقى في شكلها العادية، تمام. دي الصفة الذاتية. طيب صفة المقارنة بيبقى عندنا 2، عندنا 2 بنقارنهم ببعض، واحد أطول من واحد، واحد أتخن من واحد، واحد أقصر من واحد، أيًا كان نوع الصفة اللي احنا بنوصفه بيها، تمام. يبقى عندنا 2 ودي بنحط بعد المفضل عليه أو اللي هو المقارن، يعني بنقول واحد أكبر من واحد، فاللي هو أكبر منه ده بنحط بعده س وبنحط الصفة بعدها عادي كده، خلاص كده المقارنة خلصت. تالت حاجة صفة الأفضلية، ودي بقى بيبقى عندنا واحد على مجموعة، بنفضل واحد على مجموعة، تمام، أو بنفضل واحد على أكتر من واحد عمومًا.
تمام. دي الصفه الذاتيه، صفه المقارنه، الصفه الافضليه زي ما قلنا عليها. هنخش بعد كده بقى على نقطه مطابقه الصفه للموصوف. مطابقه الصفه للموصوف دي يعني ايه؟ يعني الصفه ان كانت، يعني الموصوف ده ان كان مذكر فلازم الصفه دي يجي مذكر. طب لو الموصوف مؤنث يبقى الصفه مؤنث. طب لو جمع مذكر تبقى الصفه جمع مذكر. لو الصفه جمع مؤنث تبقى الصفه مفرد مؤنث. عشان هنعرف دلوقتي ان الصفه ما بتجمعش جمع مؤنث، احنا عندنا شكل واحد بس للمفرد المؤنث والجمع المؤنث اللي هي بالياء المعروفه. تمام، هنتعرف على ده بالتفصيل دلوقتي، بس انا هختفي من الصوره علشان تبقى تركيزك كله واضح وقدامك الامثله وتعرف تستوعب الامثله كويس ان شاء الله. تمام، يلا. طيب بعد كده هننتقل لنقطة تانية أو العنصر الثاني اللي هو مطابقة الصفة للموصوف. قبل ما أكمل، أنت عارف إن علامة المذكر في اللغة الأردية الألف والهاء، علامة المؤنث في اللغة الأردية الياء المعروفة، علامة جمع المذكر في اللغة الأردية الياء المجهولة، علامة جمع المؤنث في اللغة الأردية اللي هو الألف والنون غنة. دي القاعدة، قاعدة التذكير والتأنيث. تمام. أي كلمة بتنتهي بالألف والهاء مفرد مذكر، أي كلمة بتنتهي بالياء مفرد مؤنث، أي كلمة بتنتهي بالياء المجهولة جمع مذكر، أي كلمة بتنتهي بالألف والنون غنة جمع مؤنث. دي القاعدة لازم تتعرف، قلناها قبل كده في الدروس اللي فاتت. طيب تمام. الصفة بقى، الصفة عندنا بتنقسم لحاجتين: إما أن تنتهي بألف أو هاء، وإما أن تنتهي بأي حرف من الحروف الأخرى. تمام. يعني الصفة عندنا لو بتنتهي بالألف والهاء دي لها حكم ولها شروط معينة هنعرفها. طيب لو بتنتهي بأي حرف تاني غير الألف والهاء برضو لها أحكام ولها شروط تاني هنعرفها دلوقتي. بس اعرف دلوقتي إن الصفة بتنقسم لحاجتين: إما أن تنتهي بالألف والهاء، وإما أن تنتهي بأي حرف من الحروف الأخرى. تمام. طيب الصفة إما أن تنتهي بالألف والهاء أو تنتهي بغيرها. طيب لو بتنتهي بالألف والهاء، الصفة التي تنتهي بالألف والهاء تطابق الموصوف إفرادا وجمعا تذكيرا وتأنيثا. يعني إيه الكلام ده؟ دلوقتي أنا بوصف حاجة، الحاجة دي لو مفرد مذكر يبقى لازم الصفة تطابقها في الإفراد والتذكير، تبقى مفرد مذكر زيها. تمام؟ الكلام ده لو الصفة بتنتهي بالألف والهاء. لو الصفة دي، لو اللي هو الحاجة اللي أنا بوصفها دي مفرد مؤنث، يبقى الصفة لازم تطابقها وتبقى في شكل المفرد المؤنث زيها بالظبط. طيب الحاجة دي لو جمع مذكر يبقى لازم الصفة تبقى تطابقها في الجمع والتذكير وتبقى في شكل الجمع المذكر زيها بالظبط. طيب كذلك برضو في الجمع المؤنث لازم تبقى زيها وتطابقها. تمام. طيب المثال اللي عندنا قال جهورا. جهورا يعني فرس. تمام كده. جهورا يعني فرس، قال يعني اسود. طيب احنا عندنا الفرس ده مذكر ومفرد. تمام. يعني انا ما قلتش مثلا مهره او اللي هو انثى الحصان يعني، فبقول فرس، فده مفرد مذكر. علشان كده جبت الصفه مفرد مذكر اخرها الف برضه اهي. ما هو جهوره احنا قلنا ان الالف علامه المفرد مذكر، فاحنا كده عرفنا ان دي مفرد ودي مذكر. طيب قال برضه مفرد ومذكر عشان اخرها الف. قالي جهوري. جهوري يعني فرسه او اللي هي انثى الحصان، يبقى قالي يعني سوداء، فرسة سوداء. ليه هنا كالي بالياء؟ علشان الجهوري بالياء. احنا هنا جهورة يعني كانت فرس مذكر، لما حولنا الألف ده لياء معروفة اللي هي الياء العادية دي، تمام، بقت مؤنث. فعلشان كده أنثنا الصفة. احنا مش قايلين إن الصفة بتطابق الموصوف؟ طيب تمام، الطبق من حيث الإفراد والجمع والتذكير والتأنيث، يعني من حيث النوع والعدد. من حيث النوع إن هي بقت مؤنث زيها، من حيث العدد إن هي مفرد. تمام. يبقى كالي جهوري، فرسة سوداء. طب أنا عايز أقول إن مجموعة الأحصنة دي سود، يبقى جهوري مجموعة أحصنة. تمام. اللي هو جمع حصان يعني او جمع فرس، يبقى جهوره دي مفرد مذكر. طب انا عايز اجمعها، بنحول الالف دي لياء مجهوله بسيطه، بنحول الف لياء مجهوله بتبقى جمع بس كده، يبقى جهوري. جهوري يعني احصنه. قالي، احنا قال هنا مفرد مذكر اخرها الف، فبدل حولنا الالف دي لياء مجهوله يبقى برضو نحول الالف دي لياء مجهوله، يبقى قال جهوره لما نيجي نجمعها هنقول قالي جهوري. تمام. قالي جهوري أحصنة سوداء. هنا مثلا في المثال الأخير ده اللي هو جمع مهرة. المهرة دي اللي هي أنثى الحصان جمعها مهار. تمام. فعايز أقول إن مهار سود، إن مجموعة المهار الأنثى دي دول سود، فهقول قالي جهوريا. طيب جهوري يعني مهرة،
اللي هي انثى الحصان. طب عايز اجمعها اقول مهار، يعني بجمعها بالالف والنون غنه. فهنا بقى كالي هتبقى برضو في شكل المفرد المؤنث. ليه؟ لان الصفه ما بتجمعش الجمع المؤنث. ليه بقى ما بتجمعش جمع المؤنث؟ المفرد المؤنث بيستخدم كجمع مؤنث. تمام. فاكر لما كنا بنتكلم مثلا في ضمائر الملكيه وكنت بقول لك ميري، ميري دي اقول ميري كتاب وميري كتابي، يعني كتابي وكتبي. ما هو كتاب مؤنث، فكده عشان كده اخترت ميري مفرد مؤنث. طب لما اقول كتب كتابي اقول برضو ميري. طب ازاي ميري برضو؟ ما هو مش دي مفرد ودي جمع. اقول لك اه، ما هو المفرد والجمع بيستخدموا لنفس للتعبير عن ايه؟ عن شيء واحد. يعني قالي هنا هتبقى سوداء، تمام، وقالي هنا هتبقى سوداوات للمفرد المؤنث والجمع المؤنث. احنا ما عندناش صفه بتنجمع جمع مؤنث، تمام. الصفه الجمع المفرد المؤنث برضه هو بيستخدم كجمع مؤنث. طيب انا اعرف ازاي ان كانت دلوقتي سوداء سوداء ولا سوداوات؟ هعرف بقى من الموصوف. هنا فرسه واحده او مهره واحده، لكن هنا جهوريان، مهار، مجموعه او جمع يعني. ننتقل للنقطة اللي بعد كده. إن إحنا قلنا إن الصفة التي تنتهي بالألف والهاء تطابق الموصوف إفرادا وجمعا تذكيرا وتأنيثا. طيب لو ما بتنتهيش بقى بالألف والهاء، تمام، لو ما بتنتهيش بالألف والهاء لا يكون بينها أي فرق مع الموصوف من حيث التذكير والتأنيث، الإفراد والجمع. يعني هي شكل واحد بس ما بتتغيرش، تمام. هحط مفرد مذكر، هحط مفرد مؤنث، هحط جمع مذكر، هحط جمع مؤنث. هو الصفة في شكل واحد ما بتتغيرش، تمام. احنا هنا كنا بنقول لا، لو دي مفرد مذكر هتبقى اخرها الف، لو مفرد مؤنث هتبقى اخرها ياء، لو جمع مذكر هتبقى اخرها ياء مجهولة، لو جمع مؤنث هتبقى اخرها ياء عادية زي المفرد المؤنث. لكن لما تكون مش اخرها، يعني هنا دلوقتي اخرها نون مش الف وهاء، صح كده؟ اللي هي زهين، زهين يعني ذكي. عايز اقول الولد ده ذكي، اقول ولد ذكي يبقى زهين لاركا. طب بنت ذكيه يبقى زهين لاركي برضو. طيب اولاد اذكياء يبقى زهين لاركي. طيب بنات اذكياء يبقى زهين لاركيا. يعني الملخص السريع ان احنا بنقول ان الصفه بتطابق الموصوف افرادا وجمع تذكيرا وتانيثا، بس ده في حاله ان هي تكون منتهيه بالالف والهاء. لكن لو غير منتهيه بالالف والهاء، منتهيه باي حرف تاني، خلاص هي الصفه بتبقى لها شكل واحد ما بتتغيرش. اللي بتغير بس اللي هو الايه؟ الموصوف، ولد او بنت او اولاد او بنات، تمام، حسب اللي احنا عايزين نوصفه. نخش بعد كده على ايه؟ قواعد صغيره كده او ملحوظات يعني. لو كان الموصوف اكثر من واحد ويربطهم حرف عطف، يعني انا دلوقتي عايز اوصف ولد وبنت، تمام. احنا قلنا ان الصفه لو اخرها الف او هاء بتطابق الموصوف. يعني لو ولد لازم اقول اتشا، لو بنت لازم اقول اتشي، صح كده؟ طب انا لو معايا ولد وبنت مع بعض بقى اقول ازاي؟ لو كان الموصوف اكثر من واحد ويربطهم حرف عطف، ان الصفه تطابق اقرب موصوف. يعني انا دلوقتي عندي مرد اور اورت. مرد يعني رجل، واورت يعني سيده، يعني او سيده او امراه. طيب اتشا مرد اور اورت، هي ازاي بقى؟ ده هو مش هو ماشي مرد يعني رجل تاخد اتشا، بس اورت يعني سيده، فازاي تاخد اتشا بالالف؟ ما احنا قلنا ان هي الصفه تطابق اقرب موصوف. اقرب موصوف ايه؟ ما هو مرد موصوف واورت موصوف، بس اقرب موصوف للصفه ايه؟ اللي هو مرد، اللي هو مفرد مذكر. خلاص عشان كده حطينا اتشا في المفرد المذكر عشان بتطابق مرد مش بتطابق اورت. طيب انا دلوقتي لو قلبتها قلت اورت اور مرد، يعني سيده ورجل، اقول اتشي اورت اور مرد. ليه اتشي اورت اور مرد؟ علشان اورت هي اقرب من مرد للصفه. اتشي اورت، خلاص هي الصفه دلوقتي القريبه ايه؟ اورت. خلاص احنا ودي مفرد مؤنث، خلاص احنا نخلي الصفه برضو مفرد مؤنث، تمام. يبقى احنا هنا لما كان مرد هو الاقرب خليناها مفرد مذكر، ولما كانت دلوقتي اورت هي الاقرب خليناها مفرد مؤنث. طيب تمام. بعد كده في قاعدة بتقول إن الصفة التي تأتي خبرا وتكون بعد كو الدالة على المفعول لا تتغير تبعا للجنس أو العدد. طيب الجملة دي نفصصها كده ونحللها. طيب هم يعني نحن، ني علامة فاعلية، معنى كده إن أنا اللي قايم بالفعل ده. الفعل ده يعني بايا، أن يجد، تمام، ودي في الماضي معناها وجدت، بس دي هم ني يبقى نحن وجدنا، تمام. حكي تمام. هم ني
بايا نحن وجدنا. وجدنا ايه؟ وجدنا لاركيه. يبقى لاركيه هنا هي المفعول، صح؟ احنا مش لقينا الولاد دي، يبقى الولاد دي هم اللي وقع عليهم الايجاد، فعل الايجاد. فبالتالي لاركيه هنا مفعول. مفعول يبقى جه بعدها حرف المفعوليه كو. والقاعده بتقول لو كان الخبر تمام اللي هو لاركيه جه بعده كو الدل على المفعول، يبقى الصفه لا تتغير تبعا للجنس او العدد. يبقى حتى لو منتهيه بالالف تمام هتفضل زي ما هي، مش هتتغير. يعني معنى كده ان لو الخبر جاء بعد كو الدل على المفعول، يبقى الصفة منتهية بالالف مش منتهية بالالف، منتهية بالهاء مش منتهية بالهاء. هو شكل واحد بس ما بيتغيرش تمام. لو الصفة منتهية بالالف هتفضل منتهية بالالف على طول، لو مش منتهية بالالف ومنتهية باي حرف تاني هتفضل برضو على طول، مش هتتأثر ولا هتتحول لياء مجهولة ولا ياء معروفة ولا هتتحول خالص تمام. يبقى हमने लड़के को छोटा पाया. نحن وجدنا الولد الصغير تمام. موجوتا يعني صغير، لاركي يعني ولد، بس هو لاركي في شكلها كده يعني اولاد عشان جمع، عشان في اخرها هي مجهوله. بس الياء المجهوله دي لو انت مذاكر درس الحروف العامله هتعرف ان كو دي من الحروف العامله، فبالتالي حولت لاركا للاركي، بس بتحولها في الشكل بس، انما المعنى بيفضل زي ما هو ما بيتغيرش، يبقى هيفضل معناه الولد برضه. हमने लड़के को छोटा पाया وجدنا الولد الصغير. हमने लड़कों को छोटा पाया وجدنا الأولاد الصغار. احنا هنا الأولاد جمع بس برضو الصفة هتفضل مفرد علشان الخبر ده جه بعده كو الدل على المفعول. हमने लड़की को छोटा पाया. لड़की يعني بنت، جه بعدها كو الدل على المفعول، يبقى الصفة هتفضل زي ما هي تمام. تشوتا وجدنا البنت الصغيرة. हमने लड़कियों को छोटा पाया وجدنا البنات الصغيرات. إن شاء الله تكون مفهومة. طيب في حاجة بقى اسمها تصغير الصفة. احنا عندنا الصفة في اللغة الأردية بتصغر زي ما احنا في اللغة العربية أحيانا بنصغر برضو. يعني مثلا لما أقول لك الولد الصغير، طب ما هي المفروض إن الصغير ده أصلها صغير تمام، أصلها صغير، بس احنا صغير دي تصغير، تصغير للصفة دي تمام. طيب التصغير ده بيفيد ايه؟ يصغر الاسم في الأردية ويفيد بالتصغير ده. يعني التصغير ده بيفيد ايه؟ بيفيد يا اما المدح يا اما الذم تمام. يعني مثلا عايز اقول طويل لمبه، اقول لمبو، كده انا صغرت الاسم. زي ايه؟ زي صغير، يا صغير عندنا كده، يبقى لمبو طويل، لمبه طويل، لمبو طويل برضه تمام، بس بالتصغير. يعني بتحمل معنى التصغير تمام. مش شرط نكون احنا بنصغر مثلا الصفه دي في اللغه العربيه فهي ما يبقى لهاش مقابل عندنا في اللغه، فخلاص هي تفضل معناها طويل برضه. بس احنا نعرف ان الشكل ده اسمه تصغير، تصغير لصفه اللي هي الصفه لمبه طويل، يبقى هي برضه لمبه طويل ولمبو طويل برضه. موتا، موتا يعني ثمين او تخين يعني. لها ثلاث اشكال في التصغير دي. يا نقول موتو يا مُتلة يا موتو. ما مش هنختلف كتير يعني. هو أصلًا التصغير ده في الغالب بيستخدم في المحادثة أكتر ما بيستخدم في لغة الكتابة يعني. هو تقريبًا مش هتلاقي أصلًا تصغير للصفة في إيه، في ك ك ككتابة أدبية يعني أو ككتب أو كده. بس يعني إيه للأمانة العلمية بنعرضها وبنظهرها برضه. طيب توم بهوت مرتوهو، يعني أنت طويل أوي، أنت سمين أوي. مرتوهو أنت سمين أوي أو أنت تخين أوي تمام. مرتو يعني إحنا قلنا إن هي تخين، فده تصغير تخين. وهو يقصد بكده يا إما بيكون بيمدحه يا إما يكون بيذمه، على حسب بقى الإيه السياق، وعلى حسب هو بيمدح في دماغه إنه يمدح أو في دماغه إنه يذمه يعني. طيب بكده بقى نكون انتهينا من درس الصفة. كده خلاص درس الصفة خلصت. احنا عرفنا بنركب الصفة ازاي وبنحطها فين، عرفت احنا بنحط الصفة ازاي وامتى بتطابق الموصوف وامتى ما بتطابقوش تمام. عرفنا انواع الصفة، ازاي نوصف واحد بس، ازاي نقارن اتنين ببعض، ازاي نفضل واحد على مجموعة، دي عرفناها في درجات الصفة. عرفنا ازاي تصغير الصفة، عايز اصغر صفة، عايز امدح واحد، عايز ازم واحد اقول له يا قصير وهكذا يعني. نصغر الصفة عرفناها. كده يبقى ناقص ايه؟ نص الشتايم. احنا عرفنا الصفة، احنا عرفنا الصفة العادية، عايز اقول لواحد يا طويل يا قصير يا تخين يا رفيع، ده صفة عادية ما مش شتايم ولا حاجة. طيب انا دلوقتي عايز اشتم حد، هنجمع شوية شتايم حلوة كده في حلقة مخصوصة وعلى شوية اسماء حيوانات واستناها ان شاء الله. في نهاية الحلقة دي لو كنت لسه ما عملتش سبسكرايب اعمل سبسكرايب دلوقتي وشير الفيديو علشان لو حد محتاج يسمعه يوصل له ويسمعه ان شاء الله.